المحاضرات السابقة شنو هو الان تايب؟ اخذنا البي تايب. فاذا قمنا بتشويب نفترض انه عندنا هذا سيليكون اتومز وكل سيليكون راح يحوي على 4 الكترونات في الغلاف الخارجي. يقدر انه يساهم في بقيه الذرات ويشترك بالكترون معين، فيشترك بهذه الذره المجاوره له بالكترون، بينما يشترك بهذه الذره بالكترون واحد وهذا. بالتالي يكون 4 أواصر تساهميه، في حين انه هذا يرتبط بالكترون وهذا. بالتالي تتكون أواصر تساهميه، كل آصرة تساهميه تحتوي على الكترونين في درجة حرارة مستقرة أو في درجة حرارة صفر. نقول بالبداية هذه الإلكترونات تكون في مكانها، وبالتالي ارتباطها بالذرة راح يكون قوي، فبالتالي بيندنج يكون قوي، بالتالي ما تتحرر هذه الإلكترونات. بالتالي there is no conduction، لا يوجد توصيل بالمادة. بينما بدرجة حرارة معينة قلنا إنه هذا الإلكترون يتحرر ويشارك بعملية التوصيل. هذا انه راح يكون الكترون، بالتالي يكون فجوه في مكانه ذو شحنه موجبه ام سالبه. علي موجبه، بينما الالكترون سالب. هنا انه عدد الالكترونات المتحرره او الواصله الى الكوندكشن باند لقيناها نفس عدد الفجوات الموجوده او المتولده في الفالنس باند، وبالتالي قلنا الان تساوي بي وتساوي ان اي. هذا نصحنا له intrinsic semiconductor، متعادل او متساوي او نقي. جينا شلنا هذا السيليكون، واما وضعنا النوع الاول ارزنيك خماسي التكافؤ او يحوي على 5 الكترونات في الغلاف الخارجي، فراح تتوزع الكترونات على 4 ذرات متجاوره، يبقى الكترون واحد. هذا الالكترون يحوي او لا توجد اي طاقه تلزمه، بالتالي خليه مقيد بهذه الطاقه بحيث يتحرر باقل طاقه، وقلنا مكانه هو هنا بالباند دايجرام. هذه هي الاي اي، فاذا كان الالكترون هو هنا مكانه فطاقه جدا قليله، نفترض انه كومبليتلي ايونايزيشن، بالتالي يمتلك هاي الطاقة اي دي، وبالتالي يتحرر لهنا، يترك بمكانه ايون موجب بدون تكوين اي فجوة في الفالنس باند. فبالتالي قلنا انه عدد الالكترونات تساوي عدد الفجوات او تساوي عدد الايونات المتولدة بسبب هذا التشويه. وشفنا انه الايون موجب بينما شحنة الالكترون سالبة. واضحة؟ بالتالي راح نشوف انه عدد الالكترونات الموجوده بالكوندكشن باند هو اكبر بكثير من عدد الفجوات الموجوده بالفالنس باند، بالتالي اطغى عليه انه هذا ان تايب سيمي كوندكتور، نيجاتيف تشارج تايب سيمي كوندكتور، يكون ان تايب سيمي كوندكتور. بالعكس تماما اذا كان بي تايب، انه من نضيف بورون ذو شحنة ثلاثية أو ذو إلكترون يحوي على 3 إلكترونات في الغلاف الخارجي، تتوزع 3 إلكترونات في الغلاف الخارجي، فبالتالي تبقى آصرة تساهمية ناقصة فجوة، فبالتالي راح تلغى الفجوات هنا، هذا مكان الفجوات، بالتالي تكون أكبر بكثير من عدد الإلكترونات. من تنتقل إلى الفالنس باند تتكون أيونات سالبة سميناها بالان اي، وقلنا انه البي تساوي ان اي. هذا اخذناه بالمحاضره السابقه. هل من سؤال عليه؟ تفسير؟ نعم. كتبتك الامثله، كتبت لكم كم مثال بيك المحاضره؟ مثالين. واضح؟ نعم. نقاط اشتقاقات مطلوبه قلت لكم منهن. اول اشتقاق قلت لكم انه اذا كان بي تايب فهذه الفالنس باند وهاي الكوندكشن باند
هاي هي الاي سي، وهاي هي الاي في، هذه هي الاي اي، هاي هي الاي اف. هذه المسافة شلون نجدها؟ وجدناها انه اي اف ناقص اي في تساوي كي في التي لن ان في على ان اي. هذا الاشتقاق قلنا مطلوب. للان تايب ايضا مطلوب، هذه المسافة او الان تايب يكون هنا بالتالي هم مطلوب. واكو طلاب جابوا لي الاشتقاق، فراح ازودهم الدرجة هاي بناء على جهودهم، وهو ايضا مطلوب بالامتحان. واضحة؟ اليوم بمحاضرتنا ان شاء الله الاخيره في هذا الفصل راح ناخذ اذا شو قمنا بتشويب دنر اند اكسبتر، يعني كنا نضيف فقط ارزنك للسيمي كوندكتر راح يكون ان تايب، راح يكون ان دي عدد التشويب هو فرد شيء معين، بالتالي ان تايب. او قمنا بتشويب بورون مثل ذيك الساعه قلنا، او ان اي بتركيز ان اي، بالتالي راح يكون بي تايب. السؤال هنا اذا شوبنا بالتركيزين، كنا نشوب فقط اي اس، بالتالي تضغط الالكترونات على عدد الفجوات، بالتالي يكون ان تايب. او شوبنا بالبورون، بالتالي الفجوات تكون اكثر وبالتالي يكون بي تايب. السؤال هنا اذا قمنا بالتشويب بالمادتين، يعني زرنيخ نفترض على سبيل المثال وبورون، ما هو النوع بعد الاضافه؟ قبل النوع بعد الاضافه وجدوا انه باضافه هاي التركيزين او هاي الذرتين الى او بالتشويب مع بعض راح يشوفون انه N بلس NA تكافئ P بلس ND. مجموع الشحنات السالبة تساوي مجموع الشحنات الموجبة. الإلكترون ذو شحنة سالبة، وهذا الأيون اللي هو acceptor concentration يكون ذو شحنة سالبة، بينما ال P هي ذو شحنة موجبة وال ND هي ذو شحنة موجبة. فلقوا انه مجموع الشحنات الموجبة او السالبة تساوي مجموع الشحنات الموجبة. من هذا لما نريد نوصل؟ نوصل الى اشتقاق قيمة ال N وقيمة ال P. بعد ما نشتق قيمة ال N وقيمة ال P، طبعا بعد ما نعرف ال N هو N تايب لو P تايب، فلو نضيف التركيزين اذا كان ال NA اكبر من ال ND شو نقول عليه هذا؟ P تايب. بينما اذا كان ال ND ماينر او اصغر او اكبر من ال NA بالتالي هذا راح يكون N تايب. يعني في سؤال ما انطيك تركيز ال NA وانطيك تركيز ال ND، اشوف من الاكبر هو راح يكون يحدد لي نوع التايب اوف سيمي كوندكتور. فاذا اعطيك ال NA مثلا 10 اس 16 وانطيك ال ND 10 اس 18، من الاكبر؟ 10 اس 18 ND، وبالتالي شو يكون النوع؟ N تايب. زين، بعد ما عرفنا نوع السيمي كوندكتور لازم نعرف قيمة ال N ايش قد وقيمة ال P ايش قد. فنقوم باشتقاق ال N ونقوم باشتقاق ال P. من خلال هاي المعادلة قدرنا انه او نقدر انه نشتق قيمة ال N وقيمة ال P. معادلة 16 عندكم بالملزمة ومعادلة 18. هاي المعادلة لو نضرب الطرفين في N عدد الالكترونات الموجودة بالكوندكشن باند، نضرب طرفي المعادلة في N راح تصير N سكوير بلس NA في ال N يساوي P في ال N بلس N سب D في ال N. من يقدر يقول لي شنو هاي؟ NI سكوير، وبالتالي N سكوير بلس NA في ال N يساوي NI سكوير بلس ND في ال N. اكو سؤال؟ ليش هاي صارت NI سكوير؟ N في ال P هي NI سكوير.
ننقل هذا الطرف إلى هذا الطرف، بالتالي n سكوير بلس na في ال n ناقص nd في ال n ناقص ni سكوير تساوي صفر. ناخذ عامل مشترك اللي هو ال n، بالتالي n سكوير بلس أو ماينس، سأقول لكم ليش ماينس nd ماينس na في ال n ماينس ni سكوير تساوي صفر. هاي المعادلة يا درجة، من يقدر يجاوب لي؟ الدرجة الثانية. بمن تحل؟ الدستور. ماخذين الدستور ماينس بي بلس ماينس تحت الجذر التربيعي بي سكوير ناقص 4a في السي على 2a. بسبب وجود الناقص بي بلس ماينس تحت الجذر التربيعي بي سكوير ناقص 4a في السي على 2a. اريد اتخلص من هذا الناقص، فبالتالي سحبت الناقص او الماينس عامل مشترك، وبالتالي طلع عندي ناقص na. لو ارجع هذا الماينس على القوس ترجع نفس هاي المعادله. فاطبقها باستخدام الدستور راح تكون ال n تساوي، اما ال p هي ناقص بين قوسين nd ماينس na، فبالتالي الناقص ويا الناقص يروح يكون nd ماينس na بلس تحت الجذر التربيعي nd ناقص na تربيع ناقص 4 ni سكوير في ناقص ni سكوير. فالناقص ويا الناقص يروح يصير بلس 4 نعم على 2 نعم. هذا 4 ni يساوي 1. شنو هي؟ الاي 1 هذه، فبالتالي 4 ni سكوير في 1 1. اما السي هي ناقص ni سكوير نعم، فالناقص في الناقص يكون موجب نعم، اللي هي هنا مو الناقص شلتها ليش؟ لأن عدد الإلكترونات عادة بالموجب، عدد الإلكترونات، فبالتالي أخذ البلس فقط، فبالتالي nd ماينس na زائد حيكون تحت الجذر التربيعي nd ماينس na كل تربيع زائد 4 ni سكوير على 2. يعني اعتبرت الإلكترونات كمية يعني ما يصير بالسالب، مثل التيار اتجاه، انه هو بالسالب كقيمه، اذا بالسالب فيعكسون الاتجاه يكون بالموجب. واضحه؟ فعدد الالكترونات تكون هو هذا، وعدد الفجوات موجوده عندكم في معادله رقم 18 اعتقد، اللي هي البي تساوي na minus nd بلس na minus nd سكوير بلس 4 ni سكوير على 2. اكو سؤال شباب؟ نعم. يا ان هي قيمة الان متغير، يعني هسه من عند قانون هذا x سكوير ناقص 2x زائد 1 لنقل يساوي 0. نعم. اوجد قيمة الاكس. الاكس تساوي نعم. وهاي ايضا الان هو المتغير. هو المتغير. اكو سؤال بعد شباب؟ نعم. الان اي من جدي. من ضربنا في ان راح ان في البي تصير ان في البي، الان في البي هي ايش قلناها؟ ذيك المحاضرة ان اي سكوير. وثبتناها الان اي سكوير هي للانترنسك والبي تايب والان تايب. شفنا انه حاصل ضرب الان في البي هي ان اي سكوير. واضحة؟ اكو سؤال؟ اوكي نعم. ان اي مو ان اي، ان دي ماينس ان اي نعم بالسالب. هي حطيتها هنا صارت موجب، هي بالاصل سالب. بالسالب تحت الجذر ربعت السالب شو يصير؟ موجب. واضح؟ فيبقى هذا فقط. ها؟ ويبقى هذا مربع. اكو سؤال؟ هل من سؤال؟ نعم. فهمتوا هذا الاشتقاق شباب؟ شباب هل نسمع السؤال؟ نعم. مو اخذ من الثاني بالموجب، هو كله بالموجب. قلت ليش؟ يعني عدد الالكترونات تكون عادة بالموجب.
فبالتالي فقط اخذنا الموجب، يا اما بلس او ماينس، فاخذنا البلس فقط. واضحه؟ لا لا ما موجود. كتبوا بسرعه شباب. هنا شباب ان تايب وبي تايب. اذا قمنا باضافه قلنا التركيزين الى زرنيخ وبورون، شلون نعرف ان تايب وشلون نعرف بي تايب؟ اذا كان ان دي اكبر من الان اي يمكن انه نقول عليه هذا ان تايب سيمي كوندكتور. اذا شلون نجد قيمه الان؟ بعد ما عرفنا هذا النوع هو ان تايب، ان مباشره نقول هو ان دي ماينس ان اي. عاده بالمسائل انه هذا القانون اللي كتبناه ابروكسيميتلي نسوي له، بالتالي نبقى بس ان دي ماينس ان اي للسهوله. واضحه؟ لكن هذا الاشتقاق فقط هو المطلوب نوصل لهذا القانون. لكن بالمسائل الرياضيه انه ان تساوي فقط مباشره ان دي ماينس ان اي. يعني لو طبق هذا القانون ونطبق هذه نفس الشيء، نفس الناتج يطلع. واضحه؟ على اعتبار انه الان دي ماينس ان اي هو اكبر بكثير من الان اي سكوير. فبالتالي يختصر هذا ويا هذا، بالتالي تبقى فقط ان دي ماينس ان اي. واضحه؟ اوكي؟ فالان تساوي ان دي ماينس ان اي. وطبعا بما انه ان تايب هذه ماجوريتي تكون الاغلبيه لان ان تايب، فبالتالي قيمه الماجوريتي هو ان دي ماينس ان اي، بينما قيمه الماينوريتي هي طبعا ان سب ان لان الماجوريتي هي سب ان في الان سب ان تساوي ان اي سكوير. هذا القانون ويانا الماس اكشن لو، بي سب ان في الان سب ان تساوي ان اي سكوير. قيمة الماجوريتي عندي بالتالي وهاي قيمة ثابتة، نقدر انه بي سب ان تساوي ان اي سكوير على ان سب ان. هاي قيمة الماينوريتي. من اخذنا بتركيز واحد، يعني نقوم باضافة تركيز واحد فقط اللي هو اذا اضفنا فقط ان دي، فبالتالي قلنا مباشرة ان سب ان تساوي ان دي فقط. لكن من ضفنا التركيزين نشوف من الاكبر، بعد ما حددنا نوع التايب هو الان تايب، بالتالي الان سب ان تساوي ان دي ناقص ان اي. لكن اذا فقط ان دي راح تقول فقط انه ان سب ان تساوي ان دي. نرجع الى قانون الان تايب وان قوانين اللي كتبناهن بيج المحاضرة. لكن اذا بالتركيزين ضفناهن نشوفوا من الاكبر، حدد النوع ثم نقول الماجوريتي هاي والماينوريتي هاي. اما الرسم فالنس باند وكوندكشن باند، اي في اي سي اي اي، هذا اي اف. عادة بالان تايب قلنا الاي اف تقترب من الاي سي. كيف نجد هذه المسافة؟
هاي المسافة اللي سميناها EC minus EF تساوي K في T، نفس القانون، فقط الاختلاف هو في لين NC على ND minus NA، فقط هذا هو الاختلاف سبب وجود التركيز NA، وبالتالي ND minus NA هو هذا راح يكون المقام بعد ما كان فقط ND. هذا اختلافه عن N تايب بوجود التركيز فقط ND. اكو سؤال شباب؟ بس نعم. هنا الان شباب سمعوا السؤال. هنا الان خليناها ماجوريتي. نعم. هناك الان بالجزء ما الماجوريتي لا. نفس القانون. قلت لك انه اذا تطلع بهذا القانون بهاي القيمه تطلع بالقانون تلقاها نفس القيمه، لكن للسهوله صارت لك هذا. ليش ما حطيت لها سب ان سب ان ليش؟ هناك القانون هناك تحط ان سب ان ماكو مشكله، هي التسميه، لكن هناك ما قلت لك ان تايب لو بي تايب. هنا ما قلت لك ان تايب التسميه. نعم. شباب بالاخير، شباب انتبهوا للسؤال الولد. نعم. هنا ال ND ناقص ال NA. نعم. كل مكان تحتاج ال ND نخليه ناقص ال NA، يعني شلون؟ يعني هيك المحاضره قصدك؟ ليش المحاضرة؟ إيه؟ كل مكان يصير فيه ND ناقص ال NA؟ نعم، كل مكان. على اعتبار انه اذا اضيف لك ND و NA، لكن اذا منطيك فقط ال ND هو لا نفسه داخل N تايب. اكو سؤال شباب؟ نقلوا هذا. نعم. طبعا بالمناسبة هاي المسافة ايضا اقدر اوجدها EF minus EI تساوي EG على 2 ناقص هذا القانون نفسه EC minus EF. واضحة؟ نفس القوانين. نعم. هاي K في T لين قانون لين. شباب علي. نعم. اكو سؤال؟ كاظم علي. اكو سؤال؟ كاظم. نشوف الجوال؟ نعقلها هنا ما يخالف. EF minus EI equal to EG على 2 minus EC minus EF اللي هي هاي المسافة. زيد سؤال؟ زيد سؤال؟ ايه؟ سؤال؟ كملتوا شباب؟ بدون حكي شباب، خلي جماعتكم ينقلون ويكملون. نعم. بالنسبه للايسي ناقص ايه، اذا ما نعطيني يعني الكيتي هاي ثوابت تعطيك اياها. لا فرضا ما طالع نقدر نحل السؤال؟ يعني شلون تحل السؤال بهذا؟ ما تقدر تحلها ما دام ايجي ما هي، يعني قصدك انه هاي هي الايجي تقدر توجد هاي المسافه الا اذا طال هاي المسافه. زين اذا طالع هاي المسافه نقدر نعطيها زي حل. كاظم اكو سؤال شباب؟ زين بس خليك علي. علي كملت شباب؟ نقولها بالصافي.
بي تايب. وقت يكون بي تايب اذا كان ال NA اكبر من ND. اذا كان التركيز ال NA ستفهموها بالسؤال اكبر من ال ND فهذا يكون بي تايب. نفس العمل ال P هي تكون الماجوريتي سب P تساوي NA minus ND. هذه هي الماجوريتي. بينما الماينوريتي هي N sub P في ال P sub P تساوي NI سكوير، وبالتالي N sub P equal to NI سكوير على P sub P. هذه الماجوريتي وهذه الماينوريتي. وأيضا الرسم valence band نوجد قيمة ال E F minus EV K في التيلين NV على NA minus ND. وكذلك ال EF أو ال EI minus EF equal to EG على 2 minus EF minus EV. هاي المسافة هي EI minus EF هي EG على 2 ناقص هاي القيمة، بالتالي هذه المسافة. ذاك السؤال يصير ايزي ناقص وينها؟ اف ناقص اي هاي. نعم اي سي ماينس اي اف. نعم. اكو سؤال؟ نعم. بس تكون اي سي ماينس اي اف. كملتوا شباب؟ يلا ويا إذا أخذنا الأربع أنواع. إذا كان intrinsic فيكون ال n تساوي p، وإذا كان ال n type n أكبر من ال p، وإذا كان p type ال p أكبر من ال n، وإذا هذه الحالة نقدر نتعامل وياها. إذا كانت na أكبر من nd يكون p type وبالتالي أكبر من ال n p، وإذا كان nd أكبر من ال na فبالتالي هو n type semiconductor.
degenerate semiconductor. أخذنا بالمحاضرة اللي هي بعد الاكسترنسك سيميكوندكتور بدون دوبنج قلنا هي انترنسك، اوكي. لكن من نضيف دوبنج الى الماده السيميكوندكتور يمكن انه تكون اكسترنسك، فاما اذا تكون هي ان تايب او اكسبترز هي بي تايب. اخذنا النون ديجنريت سيميكوندكتور، من اللي يعرف لي اياها؟ النون ديجنريت سيميكوندكتور اعرف لكم اياها. وين the n شنو n؟ عدد الالكترونات المنتقله الى conduction band or p. much less than نعم the density of states. اللي هي NV or أو NC or NV. فإذا كان عدد الإلكترونات أو الفجوات يكون أصغر بكثير من NC or NV، يعني بصيغة أخرى إنه N من تكون أصغر من NC or P تكون أصغر من NV، يمكن أنه نقول عليه degenerate. بس بالمناسبة هو ليش هذا؟ so that بحيث when the doping شنو doping؟ تشويب. the doping is moderate أو small. قلناها بالمحاضرات السابقة، عندما يكون الدوبينج أو التشويب يكون قليل أو متوسط يمكن أنه يعرف بالنون ديجنريت سيميكوندكتور. فبالتالي EC minus EF يعني تأكد لي بأنه الEF تكون قريبة من الEC، لكن راح ناخذ النوع الآخر اللي هو ديجنريت راح تعبر من الEC. ليش؟ بسبب التشويب العالي. فهذا النوع النون ديجنريت سيميكوندكتور عندما يكون التشويب مودريت. بالمناسبة أذكركم بأنه مثلا إذا عندي أي تايب EC minus EF هو قلنا كيف التي لين NC على ND. فكل ما نزود التشويب كل ما نلقى أنه الEC minus EF تقترب من الEC، هاي المسافة تقل بزيادة التشويب. بالنون ديجنريت سيميكوندكتور أوكي راح تقترب بس ما تقدر أنه تساويها أو تعبرها. بينما النوع الثاني من النون أو ديجنريت سيميكوندكتور هذا يكون جدا عالي التشويب، فبالتالي الاي سي ماينس اي اف راح تكون بالناقص، بالتالي تكون اي اف ماينس اي سي. راح نوضحها بس بعد ما تكملون هذا التعريف. النون ديجنريت سيميكوندكتور انه من عدد الالكترونات تكون اقل بكثير من الان سي، او عدد الفجوات تكون اقل بكثير من الان في. صورة عامة انه يكون التشويب هو مودريت، متوسط او اقل يعني يكون سمول. النوع الآخر اللي هو بالعكس تماما هو Degenerate Semiconductor. يكون بالعكس تماما وين N يكون أقل أو أكبر أو يساوي من NC، or P يكون أكبر أو يساوي من NV. So that when the doping عندما يكون التشويب is
heavily. شنو heavily؟ كثير. من يكون التشويب كثير بالتالي يمكن انه يكون degenerate semiconductor. امثال هذا النوع هو زينر دايود. امثال ذاك النوع هو الدايود الاعتيادي. الزينر دايود لو انتم ماخذين بالثاني مرحله ثانيه انه يشتغل بالريفيرس. ليش؟ اعتمادا على انه هو degenerate semiconductor التشويب يكون جدا عالي فيه. وراح ناخذ انه بالديجنريت كل ما نزود التشويب كل ما الاي جي تقل. المسافه ما بين الاي سي والاي في تقل. فبالتالي يمكن الالكترون الموجود بالفالنس باند بسهوله ان يقفز الى الكوندكشن باند ويساهم في عمليه التوصيل بالرغم انه يعني مسلط عليها بورتيه عكسيه. واضحه؟ فمن امثال هذا النوع هو زينر دايود. نعم. بالنسبه للايونات الموجبه اسمع شباب، سمعوا السؤال. نعم. بالنسبه للايونات الموجبه يعني حسب عدد كلين من عندهم يعني المكان الفراغ هذا شنو حسب يتكون ايون موجب. يتكون ايون موجب يكون ثابت قلنا اموبايل غير متحرك. راح ناخذ انه بالبي ان جنكشن عندما تنتقل الالكترونات من هنا لهنا والفجوه تنتقل وهسه ناخذ ليش؟ راح يتكون الاكتريك فيلد على طرفي الجنكشن. هذا راح يسميه نعم ان اكبر من الانسي. نعم. عدد الالكترونات اكبر من density of states. هنا الستيت هو شنو؟ نعم. فالاماكن هاي تكون اكبر بالنون ديجنريت تكون اكبر فبالتالي اغلبها فارغه. بينما بالديجنريت لا تكون تتغلب. نعم. اكو سؤال شباب؟ اكتب سؤال. لود بي energy band diagram for p-type semiconductor. If A non-degenerate B degenerate. الانرجي باند دايجرام نرسمه اذا كان عندي اول شيء نون ديجنريت واذا ثانيا ديجنريت مع العلم يعطيني بي تايب سيمي كوندكتور. اولا for non-degenerate semiconductor فارزة the energy band diagram will be
لو لاحظوا الباند دايجرام للبي تايب، طبعا الاي اف تقترب من الاي في. فنلاحظ انه بالرسم الاعتيادي اللي رسمناه بذيك المحاضرات بالشكل الاعتيادي للنون ديجنريت سيمي كوندكتور، فبالتالي يكون مسافه ما بين الاي اف والاي في، بعد هي الاي اف فوق الاي في. لكن للديجنريت ايش راح يختلف؟ كملوا هذا حتى نفسه. كملتوا هذا شباب؟ بالفرع الثاني يقول plot the band energy diagram for degenerate semiconductor، هو نفسه بي تايب. اللي راح يختلف ما اعتقد تشوفون الاخير. تفضل. هذا الكوندكشن باند وهذا الفالنس باند. اللي راح يختلف هو انه الاي اف يكون مكانها هنا. الاي اف راح يكون مكانها انصر من الاي في. ليش؟ لان قلنا انه الاي اف ماينس اي في equal to كي في الثيلين ان في على ان اي. شباب ان في على ان اي، من نزود هذا بعدد كبير هاي المسافة راح تقل إلى أن تصبح صفر والدور سالبة. يعني من نقول سالب اي اف ناقص اي في، هو مو نفسها اي في ماينس اي اف، تدخل الإشارة على القوس، فبالتالي تكون اي في ماينس اي اف بسبب التشويب العالي جدا. واضحة؟ ليش؟ لأنه ديجنريت سيمي كوندكتور، وبالتالي التشويب جدا عالي، وبالتالي يكون الاي اف يكون تحت اي في، وبالتالي اي في ماينس اي اف بسبب التشويب العالي راح يكون مكانها هنا. واضحه؟ هذا بي. إذا كان degenerate semiconductor نعم هو A. degenerate semiconductor واضحة؟
اكتب سؤال شباب. نعم. سؤال. Find. اكتب السؤال لو عيب عليكم. Find the electrons اللي هو N and holes اللي هو P. And plot the Fermi energy diagram at 300 Kelvin F A NA equal to 10 أس 15 سنتيمتر أس ناقص 3. إذا نعطيك فقط ال NA B NA equals to 3 في 10 أس 16 سنتيمتر أس ناقص 3 and ND equals to 2.9 في 10 أس 16 سنتيمتر مكعب. مع إعطاء الثوابت اللي هي K ثابت بولتزمان 1.38 في 10 أس ناقص 23 جول على الكلفن، والتي هي 300 كلفن، والكيو هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم، والاي جي هي 1.12 الكترون فولت، والان سي او ان في 2.66 في 10 أس 19. كلها ثوابت. حل. الكيو هي الشحنة ثوابت. آخر السؤال. Find the electrons عدد الإلكترونات and holes P وبلوت the energy band diagram عند 300 كلفن ومعطيك إياها أنا بالثوابت F NA هي 10 أس 15 سنتيمتر مكعب. وثانيا إذا عندي NA هي 3 في 10 أس 16 و ND هي 2.9 في 10 أس 16. هذا الفرع يختلف عن هذا الفرع. خلينا نبدأ بالفرع الأول. منطيني NA equals to 10 أس 15 سنتيمتر مكعب. يا نوع هذا N تايب لو P تايب؟ P تايب. تركيز الاكسبترز منطيني اياها 10 أس 15 فبالتالي هو يكون P تايب. فبالتالي P equals to NA وبالتالي تساوي 10 أس 15 سنتيمتر مكعب. طبعا ال NI هذه هي الماجوريتي number of holes equals to NA وبالتالي تساوي 10 أس 15. الماينوريتي اللي هي الإلكترونز equals to NI square على P
نعطيكم ال NI سكوير هي 965 في 10 أس 9 أربعها على 10 أس 15 بالتالي equal لا نشوفوها. لحظة. n في ال p equals to ni square. وبالتالي n عند p عندي و ni square، بالتالي n تساوي ni square على p. وبالتالي ni سكوير 965 في 10 أس 9 تربيع على p اللي هي 10 أس 15 تطلع 93 و122.5 سنتيمتر أس ناقص 3. اوكي. نعم سوي. ايه هو ثابت لكل السؤال. هي الان اي للسيليكون ثابت. اوكي. هذا كله رقم؟ وينه؟ الأخير استاذ مساحة. ايش قد هو 93,000؟ الفرع الثاني اللي هو بلوتي. البلوت الباند دايجرام هو هذا. فالنس باند وكوندكشن باند، وهاي هي الاي سي اي في، هاي هي الاي اف. كيف نجد هاي المسافة؟ هي من خلال اي اف ماينس، لا هذه المسافة اي اف ماينس اي في equal to كي في التي لين ان في على ان اي. اوكي. ايجاد نعم ايجاد، لا هذه الرسم. اولا ان، ثانيا البي اند بلوت. بعدنا بالفرع الاول. نعم هو من اجل لك بلوت يعني لازم تثبته. هو الواحد ليش نعم اي اي لا لا الكي تي قلنا شلون نتصرف وياها، انه كي في التي على كيو نقسمها حتى تتحول من جول الى الكترون فولت. فبالتالي منطيك الكي هي 1.38 في 10 أس ناقص 23 في تي 300 على كيو اللي هي 1.6 بالعشرة في 10 أس ناقص 19. فبالتالي تطلع 0.025 الكترون فولت. حولتها من الجول الى الكترون فولت بالتقسيم على كيو. الكي هو جول على كلفن، والتي هي بالكلفن، يعني اذا اعطيك اياها بالسيريز تحولها للكلفن. فبالتالي كلفن ويا كلفن يختصر يبقى جول.
يقسم على الكولوم راح تطلع بالالكترون فولت. فاخذ هاي القيمه البسيطه 0.025 في لن. تطبيق مباشر ان بي هو 2.66 في 10 اس 19 على ان اي هي 10 اس 15. فبالتالي 0.25 الكترون فولت. الحاسبة تطلع 0.25 فولت اللي هو هذا. نعم. شنو سؤالك؟ سؤال؟ وبسهولة نقدر نلقى هاي القانون أو هذه المسافة نقص الإي جي على 2 ناقص هاي تطلع هاي المسافة تطلع 0.3 الكترون فولت. شلون وجدت هاي المسافة؟ اي اي ماينس اي اف تساوي اي جي على 2 ناقص 0.25% تطلع 0.3 الكترون فولت. اكو سؤال شباب؟ نعم. شنو هي؟ شو اللي بيها الاي اي؟ اي اي ماينس اي اف، عندي انا الاي جي عندك اياها بالسؤال؟ ثابت. حتى لو بي. نعم. حتى لو بي تايب هو ثابت ما تتغير. نعم. اخر خطوة؟ اوكي. امسح هاي ما حد منير. هذه المسافة لقيناها بهذا القانون اللي هي هاي كلها هي اي جي على 2. فاي جي على 2 ناقص هاي المسافة راح تطلع هاي المسافة اللي هي اي اي ماينس اي اف equal to اي جي على 2 ناقص 0.25 الكترون فولت. الاي جي منطيك اياها اللي هي 1.12 الكترون فولت، قسمها على 2 56% وبالتالي يطلع 0.3 الكترون فولت. فهاي هي 3 بالعشرة الكترون فولت. واضحة؟ اي سؤال شباب؟ ماكو اي سؤال؟